Okay ladies and gentlemen، حبايبنا الكرام، مثل ما انتم شايفين شباب راح ندخل بالموضوع بشكل سريع. راح نجيب ال Axem wheat وراح نطوره وراح نعطيكم ال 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 كيف اقول لكم افضل طريقه لتطويره باقل السعر. Okay حبايبي، so ladies and gentlemen، لا تنسوا باللايكات والشيرات والبارتاجات يا احلى ناس، ولا تنسوا اهم شيء قبل كل شيء شباب، لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس. Okay حبايبنا، راح نشيل هاي، اين وحده اشيل شباب؟ يلا قولوا لي، هات لنشوف. يلا روح. ايه شو بدنا؟ ال MP 40، ال MP 40، ال MP 40. ايه وشو كمان؟ واللي تحت ال Axem wheat. اللي تحت. لا لا لا، شيل شيل ال Axem wheat وشيل البطاقة هذا، شيلها واخذ بس الصناديق. هاي عمر موافق؟ ما الصناديق. خلت تجنن عمر اليوم يا زلمة. روح والله رفعت لي ضغطي لعيون الكل. روح ابلع. تتوقعون شاب يطلع من اول لفه؟ دخيل الله. ثالث لفه لعيوني خيو. هاي لعيونك روح، هاي لعيونك خيو روح. على هاي لعيون عبد الله. وي قربت. هاي لعيون. طب وهي لعيون المتابعين الجميع الموجودين. ونسيت حيدر يا زلمة، صار له ساعة هاي لعيون حيدر. حيدر انا بعرف يا زلمة بعرف. ول 900 جوهره يا الله، انا فكرت ويلي بالعادة كان اقل. يا الله حبيبي والله يا محمد شو مسوي لي؟ تفرج معلم، تفرج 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 معي، تفرج معي. نعمل هيك، نعمل هيك حبايبنا، نعمل كيف رح نتطور بلا؟ What is this؟ نجي لهون يا اساطير، نجي لهون. وين هذا السلاح ال Axem wheat معلم؟ تجي لهون تعمل له equip، تعمل upgrade. هذا هو شباب، هذا هو شباب، تفرجوا هذا ال level 1. طبعا هون شباب فيه damage والسرعة وال recharge تبع اعاده تحميل. لما نعمله level 2 حبايبنا الكرم يصير هون ناقص 1 هون، وال damage يبقى لحاله. ب level 3 level 4 يبلش يضرب. شوفون طبعا بيرجع مثل ما كان. هون معلم new look، يا سلام. شو رايك، شو رايكم شباب ال new look هذا؟ level 4 معلم، تفرج معي كيف يفتح كل ينفتحوا كلياتهم معلم، كل شيء ينفتح هون على اليسار. يا تمانو يا boy يا boy يا boy يا boy شباب الحلوين. طبعا حبايبنا اكيد نحن الان على البث المباشر شباب، نحاول نحصل على ال skin بنفس الوقت على البث المباشر. هذا اللي علم level 5 ال kill تبعه، okay. وهذا لما يضرب هيك شكله level 6 معلم، شكل الجميل الجميل. و level 7 معلم الرقصة. ايه تمام، شوفوا لي الرقصة شباب، شو رايكم بالرقصه يا اساطير؟ حبيبي والله، حبيبي والله معلم، يا سلام يا سلام يا سلام. Okay شباب، الان رح ننتقل للجزء الاهم من كل هالشيء. بعد مفاوضات وتكتيكات بين الحلوين، راح طولوا بالكم شباب لما تدخلون هون شباب على تحبوا تطوروه، okay، ادخلوا على ال FF token، okay، اشتروا التخفيضات شباب الموجودة هنا، تمام؟ عندكم اهم شيء، اهم نقطة، اهم شيء هدول، اهم شيء بتدخلوا هدول يا حبايبنا عشان تيجيكم تخفيض اقل ويكلفكم اقل باقل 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 يا حلوين. Okay ladies and gentlemen، okay اللي بعده الان طبعا لازم نشحن جواهر. Okay حبايبنا let's go. التمانو سحر، نعملكم سحر حبيبي والله. والان حان وقت حبيبي والله التمانو. تم، هيك بكون شحنا جوار شباب. طبعا شباب رح نشتري الصناديق شوي شوي، تمام، عشان ما نصرف اكثر من اللازم. Okay حبايبنا، so رح نعمل نشتري اول شيء 50 صندوق حبايبنا. ركزوا معنا واعملوا نفس التكتيك عشان يكلفكم اقل واقل بكثير. Okay هيك عندنا 5 صندوق شباب، رح نعمل تخفيض اللي اول تخفيض 700، okay 1300 هيك وضعنا لوز. ما رح نفتحهم شباب، 50 صندوق يلزم اكثر يعني. رح نفتح كمان 50. Okay نعمل تخفيض هون يا اساطير التمانة. Okay هيك عندنا 100 صندوق حبايبنا الكرام. ويلي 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 ويلي. Okay شباب رح نضرب الصناديق. Okay رح نفتح كل 10 صناديق باسمكم على المتابعين. Okay حبايبنا، يلا يا اساطير اللي بيعملوا مشاركات وشيرات ولايكات كذا رح يطلع اسمكم عندي، ورح نضرب نفتح كل 10 صناديق باسمكم. Okay يلا اول 10 صندوق معلم لعيون مين؟ اول 10 صندوق يلا جو لعيون مين يا اساطير؟ التمانو. يلا نشوف لعيون مين حبايبنا. Let's go التمانو. يلا روح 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 لعيون عبود، ابلع. هات لشوف حظ عبود. ويلي نار. حلو عبود، اسطورة عبود. حلو يلا 10 صندوق الثانيين يا اساطير. طبعا لعيون، لعيون المفاوض، مفاوض، المفاوض معلم، المفاوض، ولعيون احمد واحمد ويوسف وعماد وشرف ومحمد. ايه تمام. لا 10 ثانيين شباب، لعيون الحلوين موجودين على بالديسكورد بنفس الوقت، عبد الله حيدر وشادو وشمل معنا ياسين. ابلع حبيبي. وانا ايش؟ قلت يا زلمة، قلت عمور، قلت يخرب بيت سنتك. اللي بعده العيون. ما بدي 10 لحالي، ما قلت اسمي. قلت اسمك يا ول، اسكت. لا ما والله ما قلت. قلت اسمك يا ول؟ هاي روح ابلع حبيبي. شوف والله كله عشرات. لك والله ولا وحده 10 والله. هاي العيون معلم، العيون المصيبة، والعيون انس ومين كمان. يلا شباب اعملوا مشاركات ولايكات رح اضرب بعيونكم. العيون امين وعبدل، روح كلياتكم شباب. عزكم اسطورة شباب، بما انه انتم كثيرين يعني بدنا نضرب كلنا مع بعض معلم حبيبي والله. شو هي؟ وحده وحده لعيون شباب، لعيون لعيونكم على السريع. ها؟ وحده لعيون كاوا. كاوا وين معلم؟ كاوا خلينا يا معلم فكك منه. لا لا وحده لعيون كاوا. يلا هي لعيون كاوا لكل الاساطير ال clan معلم. روح نشوف كم بيطلع فيها. ولا شيء معلم. 5 4 كلها عشرات. ولا ولا 30 ضربه واحدة. هات نشوف لعيون ساره وزكريا وهشام وامير. ابلع حبيبي والله. روح. لا اوه عشرات، يا سلام عليكم. يلا وهي العيون مين حبايبنا الكرام. يلا استاذ الشباب العيون مشاركات ومشاركات وبرطجات ولايكات رح يطلع سباق عندكم شباب بس منكم. Let's go ladies and gentlemen. واحدة لعيون حيدر، واحدة لعيوني. يا زلمة خليك يا زلمة، انا راح اطوركم، راح لما اطوره بضرب على عيونكم، فهمت علي؟ كنت تطويره حبيبي والله. يلا نشوف زكي وزكريا ويونس وبدر ولك عاش اسماعيل وسيف. روح هات لشوف حبيبي والله. 7 7 5 3 حسكم شوي بيض انتو. يلا بس معلش تيجي. Okay شباب 10 ثانية يا اساطير لعيون كل المتابعين عم يشاهدنا الان وبهذه الدقيقة وهذه الثانية يا اساطير. التمان وابلع حبيبي والله. تسعات وسبعات حلوة هي لعيون كلهم. طب شباب ممكن اضرب هي لعيوني ما لو سمحتوا يعني، ممكن ولا لا؟ ها بليس هاي شنو؟ لا حبيبي والله. شوف 10 يا زلمة، لك 9 8 5. Okay طولوا بالكم الان شباب رح ننتقل على التطوير. هل انتم جاهزين ladies and gentlemen؟ حبيبي والله عندنا صار 500 حبه. ايه طمانو. حلو حلو very nice very nice. لا هي اول وحده العيون الجميع معلم، وهي العيون مين؟ العيون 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 كلياتهم شباب. خلاص وقفنا معلم. Level 3 وهي level 4 معلم. يا بوب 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 ladies and gentlemen. شو هيدا لك سووا اوبا. كم صندوق اشترينا يا شباب؟ 100 صندوق، 100 صندوق. وكم كم جوهر كلفنا؟ ويلي level 5 كلفنا 2600. وال اقسم بالله شباب بالعادة ما كان هيك يكلف والله. الخصومات شو اسطوري معلم. كم صار عندنا هون معلم؟ كم صار؟ كم صندوق صار عندنا حبيبي والله؟ 40 40 50. ايه 6 level 6. ويلي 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 شباب يصير بدك 350. Oh my god ladies and gentlemen what is this. الان لازمنا تقريبا افتح علي، افتح بس 50 صندوق على عدد 50 صندوق. يلا روح let's go. هاي 50 صندوق 52 52 52 صندوق. 52 صندوق يا زلمة، 52 صندوق بس. ليش 52؟ ايوه حط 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 كمان واحد. ايوه اشتريهم. يلا روح نفتحهم كلياتهم بنفس الوقت ولا نفتح 10 10 معلم؟ نضرب بس كلهم كلهم بنفس الوقت، كلهم بنفس الوقت. بالك معلم، ما يصير ما يصير نضرب بس. بربك بربك كلهم. ايوه حبايبنا الاساطير موجودين كلياتكم حبايبنا، كل المتواجدين بكل مكان بكل مكان. هي لعيونكم كلياتكم شباب. Okay روح. ايوه ويلي هلا روح طوروا، روح طوروا. ويلي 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 10. ويلي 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 التمانو التمانو. روح طوروا 6. طبعا ثواني معلم، ثواني معلم، حينقصك يمكن 30 او 20 token. ناقصنا 100 يا زلمة. وال 100 حبيبي والله معلم. لا تقول لي يا جدع يا جدع انت. Okay هون معلم كم باقي؟ هون ناقص 200. هلا هون بنقدر نعمل شباب، ركزوا معي شباب على طريقة التطوير عشان يخلفكم مو كثير، ماشي عشان ما يكلفكم كثير. نعمل هيك معلم. طبعا هون كم بده؟ هات شوفي ال token اكثر شيء 600. طبعا هون شباب تجون على 600 بتتناقصوا شوي شوي لحتى يروح مشان تاخذوا بس تستعملون. Okay هذا هو. طول بالك 2000. لا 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 كمل زود. زود زود 80 80. 80. ايوه خلاص. طول بالك معلم، نزل 75 شباب، 75 75 افتحهم كلياتهم. 75 ليديز جنتلمان، let's go. ابلع ابلع. ايه تمانو. بدنا عشرات يا زلمة، بدنا عشرات دخيل الله. عشرات هي، شفت عشرات شباب. حلو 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 حلو. وين على العشرات شباب؟ ناري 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 ناري. ايه تمانو، هات لنشوف. عندنا صار 730 معلم. level 6 شباب، جاهزين level 6 ladies and gentlemen حبايبنا. level 6 ladies and gentlemen، هل انتم جاهزين؟ اكبس ولا ما اكبس؟ اكبس ولا ما اكبس شباب؟ يلا let's go. ايه تمانو. ال level هلا باقينا معلم 600، باقينا 300 50 صندوق. 50 صندوق، yep اعتقد 50 صندوق لازم معلم نشتري على حسب الوضع. okay شباب نرجع نشوف الوضع اللي لازمنا يا اساطير. باقي معنا 2200 حبايبنا. okay معلم 1200 2200. كم تخفيض هون معلم؟ في تخفيض ال 600. okay حطهم على 200 200 علي. نزل نزل على الاخير. 100 يا عمر. فكهم فكها لهي، دوس على الخطا. على 200 دوس على الخطا. نقص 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 نقص. ايوه ارجع هلا 10 20 10 ليصير تخفيض 200. تم. ايوه هلا اشتري 200 200. ايه. okay صح صح صح، اضرب عليك. يلا روح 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 يا جميل، روح يا جميل. ابلع. هي صار هي صار 24. ايوه ايه تمانو. لا وقف خلينا نشوف كم صار عندنا معلم، ما ادري ما نصرف كثير حبيبي. لسه لسه بدك 20. بدنا كم؟ okay والله بدنا نشوف، ما بقينا ما بقينا شيء. 20 بدك. لا لا لازمنا شيء 80 80 80 80 معلم، لازمنا 80 ladies and gentlemen. تعالوا هون، تعالوا هون. حط 15 صندوق. تخفيض 100، لا 20 فرق خلاص معلم، 200 وخلاص. ابلع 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 ابلع، ويلي ويلي ويلي، ابلع ابلع ladies and gentlemen let's go. نطور level max، level max شباب. ابدا بالضبط فرق 6، فرق 14 شباب. well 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 ابلع level max شباب. كم كلفنا شباب؟ كم كلفنا؟ قديش شحنت بعد ما اشتريته؟ كان معي 3000، شحنت 7000 تقريبا 10000 جوهرة. ايوه حبيبي والله. بالعادة بالعادة شباب الصناديق بيكلفوا 15000 ايام زمان، مع التخفيضات شباب 5000 جوهرة ناقص حبيبي والله. GG. okay شباب رح ندخل نجربه لان لازم نجربه. لا الرقصة، الرقصة معلم، الرقصة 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 لازم نجرب الرقصة دخيل الله. وين الرقصة الجديدة معلم؟ طمانو ويلي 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 ابلع. وين؟ نشوف الرقصة معلم. والله نار حبيبي والله معلم، يا حبيبي والله، يا حبيبي والله معلم. okay شباب الحلوين ندخل على التدريب نجربه. تعالوا هون نجرب معلم. let's go to تدريب يا ستير. ايه تمام. يلا بسم الله. هي يا boy يا boy يا boy يا boy يا boy، ladies and gentlemen. وين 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 معلم؟ 3 2 معلم. تعال هون. okay شباب الشكل كله مثبتات. شوف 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 مع القبضة، مع القبضة معلم كيف شكله يا الله. ونار نار نار نار. نحط لهم مثبتات شباب، نحط لهم مثبتات ladies and gentlemen. هذا نحط هذا ونحط هذا المفروض معلم. مخزن وبوشتروان ومخزن، yep yep مخزن وبوشتروان. ايه تمام. ادخل على الساحة معلم، ادخل على الساحة لنجرب حبايبنا الكرام. let's go. ايه تمام يا boy، روح روح يا جميل. وين الناس؟ وين الناس؟ هتشوف الرقصة معلم بالساحة كيف شكلها؟ ايه تمام. شوفوا لي شوفوا لي يا شباب عن قرب، شوفوا لي عن قرب، شوفوا عن قرب، شوفوا عن قرب يا اساطير، شوفوا عن قرب حبايبنا، شوفوا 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 شوفوا. يا سلام ايه تمام. شو هذا معلم؟ شوف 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 شوف. نار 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 نار. ها يا وسخ، ايش هذا؟ يخرب بيت ستك يا زلمة. فرق فرق. شوف الكهرباء، شوف الكهرباء، شوف الكهرباء، شوف الكهرباء، شوف الكهرباء معلم، شوف الكهرباء يا زلمة. شو بك يا زلمة؟ هو بقى الكهرباء يا زلمة. هذا ما وال شفت شو صار؟ شفت شو صار؟ شفت شو صار معلم على الشاشة؟ يا زلمة، ما يخلونا نلعب يا زلمة هاي شيء. انا من السرعة تبعه لين بيطلع فوق اللاعب. شوف كهرباء، شوف هذا معلم حشيش يا زلمة، دوخني هذا يا الله. خربنا بالوضع يا زلمة، طلع يا زلمة. الو head، شو عم يعمل هذا؟ حبيبي والله كريستيانو بالتدريب على اللوبي ولا. شوف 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 شو عم بيطلع، شوف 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 شكله. ال kill message اسطوري يا زلمة، ال kill دام والله والله. شوف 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 علي، شوف ال kill، شوف ال kill شلون يطلع، شو اسمه، مو شفت شفت مو جثة، مو جثة، لا لا ال kill message. شوف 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 هذا ال kill message، سوي ال kill message يا زلمة، طول بالك. حطيت قبل معلم. شوف ال kill message معلم، شوف ال kill message شباب. وين؟ شوف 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 رعد رعد يطلع رعد، يطلع اسمك كهرباء، قسم كهرباء نزل هون معلم. ويلي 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 كهرباء معلم، كهرباء ونار ونار. ثلاث ساعات يا زلمة طلع. شوف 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 رعد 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 شباب، رعد بشكل اساسي معلم. يا اخي والله من كثر ما عم بشوف رعد شباب ما بلحق اشوف شيء، اقسم بالله. oh my God شباب، شيء بيخوف اقسم بالله، شيء بيخوف، شيء بيخوف يا زلمة. ايش هذا؟ بس المدى عنده شوي ناقص شوي، ها؟ بس ال damage معلم. ايه علي علي وقف وقف فوق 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 شيء السطوح، هو من فوق بيجي damage اكثر. تعال معنا حبيبي. شوف الكهرباء، شوف الكهرباء، شوف الكهرباء، شوف فوق الاسم. وين؟ شفتوه ولا لا؟ شايف الكهرباء معلم؟ لك لك بيبي، لك الكهرباء بتروح مع اللاعب. يعني اذا واحد بتضرب من بعيد معلم بتبين شكله. شوف بتضرب هيك معلم. أيوة. ثواني من ورا من ورا من ورا من ورا، بس لازم تكون فوق اللاعب. oh my God، شو هيدا شو هيدا شو هيدا شو هيدا شو هيدا شباب، شو هيدا يا جميلين؟ ايه تمانو، ايه تمانو معلم؟ يا اخي والله شيء مرعب، شيء مرعب شباب، لازم ندخل شباب. حبيبنا خلاص يكفي. ladies and gentlemen يكفي حبيبنا. هيك بكون تم مقطع يا اساطير. طبعا نحن انا بنفس الوقت على ال live، بنفس الوقت رح ننهي المقطع شباب اللي عم نعملكم اياه، رح ننزلكم اياه على اليوتيوب يا اساطير. okay حبايبي الكرام، شو عجبكم مقطع يا اساطير؟ لا تنسوا شباب اذا تحبوا تطوروه شوي شوي، القسيمات، القسيمات شباب بنفس الوقت بتفيدكم كثير شباب. يعني انا بالعادة كان بكلف تقريبا اكثر من ايام زمان، ايام ال AK وهدول كانت 15000، بس ولكن مع التقسيم مع القسيمات شباب هالاشياء عن جد شيء اسطوري الصراحة، يعني شيء لوز اللوز معلم. so حبايبنا الكرام، هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم يا اساطير، لا تنسونا باللايكات والاشتراك والناس، بشوفكم مقاطع جديدة. سلامات حبايبنا. وين.